السلام عليكم، ان شاء الله تكونوا كامله. واحد المعنى نقول لك من لا يشكر لا يشكر، ان شاء الله نكون برك قلتها نيشان. المهم المغزى نحكي لكم، قلت لكم على الحكاية اللي صرات لي كي جيت هنا امريكان. السيد اللي بعث له دراهم في البلاد باش نكري عليه chambre، كي جيت هنا بلوكاني روحي برا. Bon، مشيت ل question صبت روحي برا، ما عنديش، ما كانش عندي دراهم. Non، المشكل وصلت retard، واي بلاصة شغل réservé فيها غالية بزاف بزاف غاليه، ولا ما كانش des chambres فارغين ولا في ال area اللي كنت فيها. بصح ربي عندها بزاف. كي يكون عليك دعوة الخير، دعوة الوالدين، ما راح تبات برا، ما راح تجوع، ما تخافش. بارطاجيت باللي voilà واش صرالي، تم ارسل لي واحد ما نعرفهش، دوك ندير ال profil تاعه. هذا هو اللي غادي نقول له شكرا. ما نعرفهش، والله ما نعرفه، لحد الان ما نعرفهش، وما شفته ما شافني. بعث لي قال لي خويا ها وين تروح، ارسلني لجيرسي في نيو جيرسي، قال لي ها وين تروح، ها ولا الكود تاع ال chambre، ادخل direct بات تما نهار زوج ثلاثة حتى اللي تتلاقى chambre. نقول لك خويا شكرا، بارك الله فيك، merci beaucoup، الله يعطيك ما تتمنى.